السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يا ربي يلقاكم في احوال طيبه. اليوم ان شاء الله نبدا معكم فيديو من الغداء اللي درناه، غدا عادي بسيط، غير حنايا كنحاولوا نبازيو بزاف على لي سالاد. المهم هنايا كيف ما كيبان لكم عندي شوفله مفوره وسلطيطه بشويه الزيت. هنايا الباربه سلقتها. اكثريه هادو علاش ما صورتش معكم من الديبار، لان كلهم هاد الوصفات راه دايراهم معكم. هنايا باربه سلقتها، من بعد قطعتها ودرت لها شويه الحامض وزيت البلديه ومليحه وبزار. سلطه ديال المطيشه، هذه سيتروناد اللي كنت ديجا درت فيها هنايا المور والفرامبواز فوالا، وخليتهم بارده شويه حيت هي السيتروناد كتبغي تخاد بارده. هنايا شويه السكر، بوطيطوس طيبتها في الفران، كنسلقها 4 دقائق حتى هي عندي فلاشينا البنات، داكشي علاش ما كنبغيش نعاود الوصفات. سلقتها 4 دقائق في الماء غليان وفيه الملحه، من بعد صفيتها خليتها تتصفى، درت لها شويه الملحه وشويه ديال لي زاف دو بروفانس وشويه ديال الثومه بودر وزيت البلديه، خلطتها مزيان، خليتها بما شربت شويه وعاد دخلتها للفران. هنايا الزعلوك، طريقتي الزعلوك ديجا مبارطاجيها معكم. انا كنشوي كلشي، الفلفله والزعلوك ومطيشه كلهم كنشويهم، كنعرقهم، من بعد كنقطعهم، كنزيد لهم ديك الساعه في الطياب شويه ديال الثومه، زيت البلديه، شويه ديال الهريسه والكمون والبزار والتحميره صافي، وكنخليهم. والثومه ما عرفتش قلتها لكم ولا لا، كنخليها حتى كطيب. وهنايا اللوبيا سلقتها وصوتيتها حتى هي، شويه البصله وشويه ديال الملحه، الثومه، البزار والكمون فوالا، وخبز الدار بالدقيق الكومبلي صافي. هذا هو غدانا. نتغدى ان شاء الله، نتغداو ان شاء الله ونتلاقاو ان شاء الله. يلا البنات. بون البنات، من بعد ما قلت لكم ما دوشت، من بعد ما ساليت الروينه، راكم عارفين الروينه ديال الحوت وهذا، غسلت الماء اللي بيدار في لافيسيل درتو، اللي غيتغسل باليد غسلته، خليته كيتسقطر، مازال ما مسحتهمش. دوزت واحد التشفيفه للدار بجافيل ودخلت ندوش. اول حاجه درتها بعدا نبارطاجي معكم لي برودوي ديال لا دوش اللي كنستعمل. هاد الجهه هادي عندي حاطه فيها غير لي برودوي ديال لا مارك ماتي كوسميتيك. وهذا البنات يلاه بان ليا ما عمرني بارطاجيته معكم. هذا زيت ديال اللحيه، هذا ديال راجلي، راه من جو بونس من جونفي هو كيستعملها. فريمون البنات اللي غتبغيها لراجلها، انا كنقول لكم ديال اللحيه الوجه، يعني ماشي اللي عندها الفراغات في الشعر. هذا زوين، بانت النتيجه لهذا لراجلي. وحتى الحلاق عندي من كيمشي سولو قال لي واش كدير شي حاجه، قال لي علاش، قال لي حيت كاينين دي بارتي اللي كانوا عندك في اللحيه خاويين ودابا عمرو، ننصحكم بها بالنسبه لهذا العيالات اللي غيبغيوها رجالاتهم زوينه. ودابا بين ندخل ندوش، كنت بغيت ندير نورمالمون هاد التبريمه البيضاء حيت مازال ما عمرني جربتها، ولكن لقيتها باللي ضروري تخلط بالماء ديال البابونج، وانا ما عنديش البابونج في الدار. داكشي علاش دابا غادي ندير غير التبريمه الكحله اللي كندير ديما. وقبل اول حاجه درتها هي درت هاد الخلطه ديال الاقدام، هي نورمالمون كتبغي تبقى نص ساعه، ولكن انا يلاه درتها ودرت عليها السلوفان. هانتوما بكثرت ما كنستعملها راه دخلت في البو. هادي طوب زوينه وكتبان النتيجه، اوبس باردون، كتبان النتيجه. دابا غادي ندير كي قلت لكم، وسمحوا لي البنات على النهجه، والله غير سمحوا لي حيت عارفه كاينين البنات اللي غتستريسيهم. المهم غندير هاد التبريمه هادي د العروس، كاينين نورمالمون عندهم هما في لا مارك جوج، كاينه هادي التبريمه البيضاء وتبريمه العروس. انا هادي مجربه راه مده هادي، وقيلا ما خفت نكذب من ديسمبر ولا. المهم هادي حاليا هي اللي مجربه، هادي مازال، ولكن قالت لي هادي زوينه وكتنقي. انا فريمون الا ملي كنديرها راه الوسخ ما تيجلسش ما تيزكاش البنات. وهادشي غير حيت انا ما كنمشيش للحمام، غير في الدار. عرفتي الوسخ اللحمي تيطيب بالحكان وهو باقي ما بغاش يسالي، ولي طاش مع المده كيحيدو. سورتو انا كانوا عندي دي طاش في الذراعين ديالي، وهذا ديال بلاصه فين كنت كندق لانسولين، فريمون بقاو دوك لي طاش بحال زرقين، ما خليت ما درت لهم ما حيدوش، مي فريمون بالتبريمه بداو تيحيدوا. وهي قالت لي هادي اللي عندها لي طاش في لوكور ديالها بزاف، التبريمه البيضاء احسن. داكشي علاش كنت بغيت نجربها. مي قالت لي
كي قلت لكم مكتوب هنايا مونسيوني بلي كتخلط بالماء ديال البابونج، داكشي علاش ما عنديش البابونج ما غنديرهاش. باردون. وكاينه هاد السقله هادي كدار من بعد الحمام. دابا هادي كديروها مع الصابون البلدي، وانا غنستعمل نيت صابون بلدي ديالهم. هذا ارغان ديال ماتي كوسميتيك، هذا مازال ما عمرني جربته، اول مره غنجربو. ما عرفتش غير لا تكون فيه الزيت وما يخليش ليا الوسخ يخرج. المهم انا غندوز دابا نخلطو. غندير تقريبا واحد المعلقه كبيره من الصابون البلدي مع معلقه صغيره من التبريمه، وكديروها قبل الحكان. وكاينه هاد السقله هادي كتخلطوها بمنقوع ديال الشاي وكتخلوها 3 ساعات وكتدوها معكم. ملي كتمشوا للحمام حتى كتغسلوا كلشي باردون. وديروا الصابون فاش تبغوا تخرجوا كديروها تخلوها شويه في لاكور ديالكم وتغسلوها، ولكن على اساس انكم من بعد يومين غتحكوا في الحمام اولا في الدوش، حيت فريمون كتخرج الوسخ ما تقدروش تجلسوا عليها بزاف. انا حاليا ما غاديش نستعملها حيت ما الا درت غير هذيك غيطيب ليا الحمي، ما نقدرش نتبعها دابا هادي. داكشي علاش حاليا غنستعمل غير هادي. بون فوالا هي خلطتها وغادي نستعمل هاد مقشر د القهوه فريمون زوين. الا جربتوه البنات انا يبان لكم راه دخلت فيه فريمون زوين. هذا ولا عندي فين ما دخلت سواء نحك ولا ما نحك ديما كنستعمل هذا الكوماج. وبالنسبه لشعري استعملت هذا الويل ميراكيلوز ديال كليمونس. بالحق هذا فيه ريحه الثومه مجهده، كنديرو غير للقدام د الشعر، غير البلايص اللي فيهم الفراغات، وغادي تبان لكم البنات النتيجه. واخا الريحه فيه ديال الثومه مجهده مي فريمون تيبان لي فيه ديالو، ننصحكم به. يلا المهم غندخل ندوش ومن بعد نعاودو نتلاقاو. بون هنايا من بعد ما دوشت وساليت جيت دابا بغيت نصوب واحد التحليه ديال الاوريو على حساب غدا ان شاء الله. بالنسبه هنا المقادير درت هنايا واحد 16 حبه ديال الاوريو، غادي نطحنها. بالحق حيدت ليها الكريمه ديالها درتها هنايا غنخليها جانبا. غادي ندوز قلت لكم طحنوها باش مما سوا غير بليد ديروها في شي بول وضغطوا عليها هكا بالكاس تتفرتت، اولا ديروها في بلاستيك ودوزوا عليها المدلك تدير. انا كندير هذه كتجيني سهله وفيت في صافي. دابا غادي نجي غنضيف ليه واحد 2 معالق كبار ديال الزبده دايبه وغادي نعاود نطحن باش يتخلط مزيان. انا هذا البودينغ اولا هذه الحاله غادي نديرو في الكؤوس. تقدروا هكا نتوما الا بغيتو ديروه بحال الشكل ديال التشيز كيك تقدروا ديروه، ولكن انا كنفضلو هكا في الكؤوس كيجي احسن. غنعاود نخلط. فوالا ها هو طحنتو، هانتوما شفتوا راه ما خليتوش حتى ولا بودر، خليتو باش يجي شويه مهرمش باش يبقى خروكون. غادي نجي ناخذ جبيرين كويسات صغار. انا غادي نستعمل هادو دوك الصغيورين هادو، راه كنت خديتهم بارطاجيتهم معكم ديك الساعه. خديت الباكي في مرجان ب 15 درهم فيها 6، كيجيو حلوين هكا في الديسير. غنحاول هكا نزل واحد القياس كونتيتي تقريبا جهد معلقه كبيره هكا، وغادي نحاول هكا نضغط عليها بالمعلقه باش تشد لا فورم. اولا الا عندكم شي كاس رقيق غيدخليكم في الفيرين مزيان نضغطوا عليها تتشد لا فورم. انا غنستمر بنفس الطريقه حتى نعمر هاد الكونتيتي اللي عندي كامله. هنايا خديتهم غنخليهم جانبا. غادي ندوز دابا باش نصوب البودينغ. عندي هنايا واحد 600 مليلتر ديال الحليب، نسيطرو شويه. غنزيد ليه 2 ديال الفاني. الا عندكم اللي كيديروها عندكم هادي بحال اللي كان. وغادي نضيف ليه كذلك واحد 100 غرام الا عندكم الشكلاط بيض. انا صراحه ملي جيت دابا لقيتو ما بقاش بزاف فماشي مشكل، غادي ندير غير هاد الكونتيتي هادي اللي كاينه، هاد شويه اللي عندي. الا توفر كان احسن، ما كانش ماشي شي حاجه ضروريه، ولكن صراحه كيعطي له غو زوين. غادي نردهم دابا فوق البوطه ونبقى نحرك بين ما يذوب داك الشكلاط. غادي نجي دابا من بعد ما رديت الخليط فوق النار غادي ناخذ واحد 3 المعالق كبار د النشا، وغادي نضيف عليهم واحد شويه د الحليب غير شاد فاش غادي نخلطهم فقط. وغادي نخلطهم مزيان تينسجموا بشي فورشيط. وغادي نضيفهم دابا على الخليط اللي فوق النار، وغادي نبقى نخلط
تيشد شويه في راسو، ماشي بزاف غير شويه. انا فاش غنحيدو غنوريكم القوام ديالو. دابا من بعد ما زولته من فوق النار ما كنخليهاش تتعقد بزاف، لان ما حدا غتجي كتبرد وما حدا غتزيد تعقد اكثر. هانتوما شفتوا القوام ديالها حتى كيبدا يتقطع وكنحبس. غادي نضيف هاد الشوكولا هذا اللي كنا حيدنا من البسكويت، وغادي نبدا نخلط حتى يذوب بما يدفى شويه. هنايا خديت واحد الكونتيتي ديال، انا هنايا خدمت البسكويت ديال الايو ماشي الاوريو. تاخذوا واحد الكونتيتي شحال ما بغيتو، سا ديبون على الكميه اللي عندكم، واش بغيتوه كثير ولا قليل. وهرسو، انا هرستو غير في الباكي. وغادي نبدا نخلط هنايا شويه غير تيذوب ليا هذاك الشوكولا. راه هي كي قلت لكم ما حدا كتبرد تدفى شويه، ما حدا هي كتزيد القوام ديالها كيزيد كيتماسك. وغادي نجي دابا غادي نغسل هاد الكميه اللي قلت لكم البسكويت اللي هرست. نحاولوا شويه ما نفرطوش، يبقاو هكا طريفات باينين بحال هكا باش يجي هذاك البودينغ خوخو. انا تقريبا هنايا درت واحد 8 الحبات هكذاك. غادي نخلط وغادي نشوف الا كان خاص مازال راه غادي نزيد. صافي دابا غادي نبدا ناخذ الكونتيتي ونبدا نفرغ هنايا، ولكن انا راه باقي غادي نزيد عليهم واحد الكاماش من الفوق. داكشي علاش غادي ندير حسابها، غنخوي شويه بشويه ونحاول ما نوسخش الجناب ديال هاد لي فيغي اللي عندي. فوالا بهاد الطريقه، مع ملي كيبغيو يطيحوا الطرف ديال سميتو كطيح الكونتيتي كثيره. صافي غادي نستمر بنفس الطريقه. هانتوما كيف ما كيبان لكم الكاس هو راه بقى نقي. غادي نستمر بنفس الطريقه حتى نعمر كلشي هادو اللي عندي، وديك الساعه على شاط ليا عاد غنزيد نعمر هذا شويه. هنايا هما لي فيغين وجدوا، غادي نخليهم ابار باش ندخلهم للثلاجه. هنايا درت 150 مليلتر ديال الكريمه، وحطيت هنا فوق الميزان وعبرت عليها 300 غرام ديال الشوكولا. الشوكولا هنايا غيش اللي استعملت الشوكولا العاديه باش هكا يجي لوغو زوين. المهم انا استعملت هنايا هاد لي بيستون. تقدروا نتوما تستعملوا شوكولا اخرى ديال اللي كتجي هكا في الباكيه، ولكن غير تكون نسبه الكاكاو كتفوت 50%. المهم كي قلت لكم هنايا غادي ندير 300 غرام. فوالا غادي نردها فوق حمام مريم غادي تذوب ان شاء الله. ها هي لاكاناش وجدات، هانتوما شفتوها كي كتجي ليس. بون غنحطها دابا دو كوتي. هنايا جبت لي فيغين ديالي خرجتهم من الثلاجه، وغادي نجي فيت فيرا ما كتاخدش بزاف، وغادي نبدا ننزل لاكاناش هنايا. تكون بواحد الطبقه اللي باينه، غير حيت انا مازال عندي سخونه ما خليتهاش تتبرد. غير فاش تنسلوها حاولوا تنسلوها بشويه، ما الا كانت سخونه غتقبل لكم هاد البودينغ هذا. كنحاول نضرب باش هكا تاخد يتسوى السطح ديالها. تقريبا واحد 2 معالق كبار هكا. صافي غادي ندخلها للثلاجه ونخليها تتبرد، وعاد ديك الساعه التزيين غادي نوريكم شنو غادي ندير على الوجه ديالها. فوالا البنات، خليته حتى برد شويه وجيت باش نصوروا لكم باش تشوفوا هكا الطبقات. كيبان لكم الطبقه ديال البسكويت لتحت، وهنايا داك البودينغ، وهنايا عندنا الكاناش ديال الشوكولا. وفريمون هذا الكاناش ديال الشوكولا غيش. خديت الاوريو اولا الايو اللي عندكم وفرتته هو باش زينت به الوجه ديالهم. تقدروا ديروا هكا اللوز، ولكن انا بغيت نخليه في لوغو ديالو. فريمون جربوا هذا البنات، كيجي زوين بزاف. سواء ديروه هكا كويسات هكا شويه كبار، دي فيغين كبار شويه، سواء ديروا هذوك الاخرين اللي كنت درت في الباناكوتا، دوك صغيورين حتى هما تيجيو زوينين.
ايه هنايا البنات غادي نقول لكم بسلامه، خليت لكم راحه البال، نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد. السلام عليكم.